سعداء بلقائكم جمهورنا الاعزاء، واهلا وسهلا ومرحبا بكم في قناتكم سكني هاني. سكني هاني اليوم اللي غتبرعكم وتعطيكم واحد الشقة تبارك الله اللهم بارك ما شاء الله. فعام الدخلة ديالها غادي تبان لكم تبارك الله اللهم بارك. شقه ديال الفشوش، الشقة ديالنا اللي كتشوفوا اخواني الكرام، هذه هي الدخلة ديالها. كندخلوا en face من الباب كنلقاو هذا ال séjour تبارك الله اللهم بارك، يعني غتجي فيه واحد الجليسه زوينة. و en face من ال séjour فعندنا هذا الصالون اللي كتجي فيه التريه ب les spots ديالو اللي والصباغه ديال الخيال. كيجيونا فيها جوج ديال الحمامات وجوج ديال البالكوات وجوج غرف النوم وصالون و séjour وكوزينه équipée. فكما كتشوفوا هذا هو الحمام principal تبارك الله كبير ومتسع. دابا نشوفوا الحمام الثاني ديال ال suite parentale ديالنا تبارك الله حتى هو متسع. ال suite parentale ديالنا تجينا بحمام و placard MDF و balcon les LED و les spots كما كتشوفوا اخوانا الكرام. وعندنا بلاصة ديال التلفزيون فيما مشيتي في اي غرفة. اخوان الكرام للذكر فقط، فنسينا ما صورناش الغرفة الثانية. فهاد الشقة فيها جوج غرف، الغرفة الثانية هي اللي غادي نشوفوا دابا الباب ديالها قريب للكوزينه. المساحة الاجمالية ديال هاد الشقة فهو 80 متر. كما كتشوفوا هذه هي ال cuisine ديالنا، l'emplacement ديال الثلاجة، les placards MDF الفوق والتحت، وعندنا four و plaque و la hotte. الموقع هو بين رامي قنيطره. الثمن هو 46 مليون قابل للتفاوض، فيها 7 المليون ديال الدعم. بقى لينا ما شفناش البالكون اللي هو هذا، بالكون مشمش ومتسع، تجي فيه شي طبيله، تجي فيه شي جلسه زوينة. وعندنا l'emplacement ديال ال chauffe-eau سواء غاز او électrique. مشاهدينا الكرام وصلنا لاخر الفيديو، استودعكم الله والى فيديو جديد ان شاء الله.